نيتي دا شكون يبرح عليا نيتي يا تراني. الو، كي راكي؟ ما لاباس الحمد لله ونيتي، صح فطورك. الله يسلمك يا ونيتي. ومالكي تبكي يا ونيتي؟ وش عندك؟ العاونين منها حبست الأمة. شتا هي؟ وانا منها وانا لقيت عيطي عليا يا ونيتي. وراني انا نبيل وما عنده ظنيته يا اما قال لي يا عند امك تكسي الدراري ما عندناش ما يا شوفي لا لا غاية حنطلي انتك ايه قلعوها له صافي. قال لك روحي عيطي لامك تروح تكسي لها الدراري هكا. يا منيتي شوفي يا مشوربة، شوفي حنطلي حنطك كنتي على بالك شعر راسك نقلعهولك ونسيت نكمل تاني نعاوني داك المجبه. يا منيتي وحيا اللي كاينه تعيطولي عليها. ها ما كيف نديرو كنتي عطلتيني فيه. يا منيتي هو يروح عند امك ويروح عند بابه وينافق يروح يخدم، هو يداروها له بعد حاصل فيها كي قلعوها له جا عندي هنايا هو كان يقسمها معايا ظنيته. ها ما انتي كاينه روحوا عند وقت اخرين. شوفي بلعي فمك اي ضربتولي الغاز راسي، انا راني صايمه وراني هذا وراني خامته هذا واني نفطر بعدا هذا واني نفطر منيتي. هو انا بيطيحوني بيطلعيني انا طاسي وبتكملي عليا هكا. وانا راني مليحه ما انا شوف يخلي له ولاده ورواحي ما تجيبي لي تا واحد انا يصدعوني هنا، خليهم هنا يكسيهم ورواحي. ما هو خليه بلا ما مسكين. ها دروك خممتي فيه صافي تفوتي له رمضان طيبي له وتغسلي له تعيطي. شوفي روحي عمي بحرك اي روحي انت في غادي كي ما تعيطيليش على حاجه كيما هادي، وكون تجي تقولي حاجه نشقف لك راسك نزيد نكمل لك العاوني. اي روحي حنط لي حنطك غادي. اي ايه هيا تعيط لي مشي باغي عليه ما نجيش وما نقش وانا تشوفي عندي يا اما غادي طيح عليا الخيان هادي غاية ولا لا غاية ما عنديش دور وانا ينفضوني الف ما يسيبوهاش عندي والله لا غاية روحوا طيحوا عليا روحي نجي المرة نزرقها.